سيدنا بلال لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قدر يقعد بالمدينة، ما بقدر يقول أنا مكان كان فيه حبيبي ما موجود ما بقدر أقعد فيه، فركب راحلته وإلى بلاد الشام، فطلع على بلاد الشام قعد، وإذ فجأة يوم من الأيام بشوف سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام بالمنام، بقول له يا بلال ما اشتقت لنا؟ نحن اشتقنا لك، أنت ما اشتقت لنا؟ سيدنا بلال قام مباشرة على الراحلة على المدينة المنورة، فكان في خلافة سيدنا عمر. الصحابة الكرام شافوا سيدنا بلال وهو مؤذن رسول الله. المحب يا إخواني بحب صرمية حبيبه، بحب الأرض اللي بيمشي عليها حبيبه. الله يرزقنا وإياكم الحب. هيك كان حب الصحابة الكرام. فلما أتى إلى المدينة شافوه الصحابة الكرام، صار وقت الأذان، مين بده يأذن؟ ما بصير حدا غير سيدنا بلال يأذن. قم يا بلال فأذن. فقام سيدنا بلال. متن الرسول الكريم والصحابة بيدفنوا والملائكة بتحرسوا، بلال بيبكي في الأمان ومهما قال يرضوا قال يا ريتني أونسوا. فوصل إلى أشهد أن محمد رسول الله، فأغمي على سيدنا بلال من البكاء، وضجت الصحابة بالبكاء. الله أكبر الله أكبر. قال ظننا أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث من جديد، حسينا وكأنه النبي بيناتنا صلى الله عليه وسلم. هذا يا أخواني المحب عندما يحب حبيبه بصدق. وين الله المحبين؟ وين نحن حبنا من هؤلاء المحبين الذين أحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ كل واحد مشغول بشغله، مشغول بعمله، مشغول بحياته، مشغول بدراسته، مشغول بأكله، مشغول بشربه. وقلبك يا أخي وين؟ عند مين؟ بمين متعلق؟ بدك تصير محب لسيدنا رسول الله؟ ما هيك، ما هيك. قلبك بيتعلق بابنك ما بتصير محب لسيدنا رسول الله. قلبك بيتعلق بزوجتك ما بصير. قلبك بيتعلق بهي وهي، بيتعلق بمعصية ما بيمشي الحال. سيدنا النبي كمال أكمل الكمال، كمال ونقص بده يجتمع ما بيجتمع. بدك تخلي من قلبك، ما تلتفت